السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنبدأ lesson 3 grade 5 multiplying decimal by 10 100 and 1000. دلوقتي معايا decimal number هنعمل له times 10. دي حاجة سهلة خالص. كل اللي عامله نكتب النمبر زي ما هو، بس هنحرك البوينت. هنعمل موف للبوينت 1 digit to the right، يعني البوينت ما هي بدل before 2 هتبقى after 2. يبقى هنحط النمبر زي ما هو times 10 موف للبوينت 1 digit، يبقى الريزلت 752.3. another example 0.524 times 1000. هنكتب النمبر move للبوينت 3 digit to the right، ادي البوينت 1 2 3 move 3 digit to the right، بقى النمبر خلاص راحت البوينت، بقى كله النمبر 524. 0.18 times 10,000. هنعمل النمبر زي ما هو الديسمال نمبر، هنعمل موف للبوينت 4 ديجيت. طب انا عندي هنا 2 ديجيتس، هنكمل بالزيروز، يبقى محتاجين كام زيرو؟ محتاجين 2 زيروز، وطالما احنا زودنا زيروات يبقى النمبر خلاص كده بقى هو النمبر. يبقى الريزلت هنعمل موف للبوينت 4 ديجيت تو ذا رايت 1 2 3 4، يبقى النمبر بقى هو النمبر 1800. Choose the correct answer. 7.67 times 10. decimal number times 10 move للبوينت 1 digit to the right، يبقى البوينت بدل ما هي before 6 هتبقى after 6، يبقى الريزلت 56.7. another example 98.7 times 100. decimal number times 100 move للبوينت 2 digit to the right. طب انا عندي البوينت هنا after 1 digit، انا محتاجه 2 digit، نعمل move 2 digit، يبقى هنكمل بالزيرو، وطالما حطينا زيرو اتاكد ان الريزلت هيبقى هو النمبر 2 digit، يبقى الريزلت 9870. number C 0.067 times 1000. decimal number times 1000 ميف للبوينت 3 digit to the right 1 2 3، ونحط البوينت، يبقى بقى معانا كده خلاص راحت البوينت، بقى هو النمبر بقى 67. number G 21.3 times 10 as decimal number times 10 move للبوينت 1 digit to the right، يبقى البوينت بقى هي 4 3 هتبقى after 3، بقى معايا هو النمبر 213. هنا طالب مني نطلع الريزلت، وبعد كده نعمل approximate to the nearest tens. الاول هنعمل decimal number times 10 move للبوينت 1 digit to the right، يبقى البوينت بدل ما هي before 2 هتبقى after 2. خلاص بقى معايا كده الريزلت 62.35. يلا نعمل له nearest tens. nearest tens عايز التنس، فين التنس؟ اللي هي 3. هتسأل ال 5 are you reach؟ ال 5 هتقول لنا I am reach، يبقى معانا كده الريزلت يبقى 62.4. What smaller than greater than or equal 4.72 times 10 or 0.472 times 100. الأول لازم نطلع الريزلت decimal number times 10 move للبوينت 1 digit to the right، يبقى البوينت هتبقى بدل ما هي before 7 هتبقى after 7. طب تعالى معانا النمبر times 100. decimal number times 100 move للبوينت 2 digit to the right، يبقى 92 digit ونحط البوينت 1 2 نحط البوينت بقت 47.2. the same number يبقى نحط equal. number B 72.15 times 10. decimal number times 10 move للبوينت 1 digit to the right، ونحط result فوق. طيب انا معايا برضو decimal number times 1000 move للبوينت 3 digit from the right 1 2 3، ونحط البوينت بقى result 72.15. احنا عشان نعمل الكومبير هنبص على الهول نمبر، هنا الهول نمبر 721 وهنا الهول نمبر 72، على طول الجريتست هيبقى مين؟ 721. number C 3.251 times 100.
decimal number times 100 هنعمل move للبوينت 2 digit from the right. يبقى نعد 2 digit ونحط البوينت يبقى 325.1. طيب decimal number times 100 برضه move للبوينت 2 digit to the right. ما عندناش 2 digit هنكمل نحط 1 0. طالما حطينا 0 البوينت خلاص راحت. يبقى معنى ان الريزلت هيبقى كام؟ 32,510 كلها هون نمبر. يعني نعمل كومبير. طب انا عندي هنا الريزلت الهون نمبر، بص على الهون نمبر بس، الهون نمبر 325 وهنا الهون نمبر 32,510 على طول مين الجريس؟ 32,510. نمبر دي 1.25 times 100 decimal number times 100 move للبوينت 2 digit from the right. خلاص راحت البوينت بقى معايا هون نمبر 125. الناحية التانية معايا 0.0125 times 10 move للبوينت 1 digit from the right. بقى الريزلت 0.125. who's the greatest؟ هنبص على الهون نمبر. الهون نمبر عندي هنا 0 والهون نمبر 125 على طول هيبقى مين الجريتست؟ 125 is the greatest. Remember that to convert from kilometer to meter times 1000, from meter to decimeter times 10, from decimeter to centimeter times 10, from centimeter to millimeter times 10, from ton to kilogram. 1 ton equal 1000 kilogram. From ton to kilogram equal times 1000. From kilogram times gram times 1000. From liter to milliliter times 1000. From decimeter cubic to centimeter cubic times 1000. From فدان to carat times 24. From carat to sa times 24. فدان carat sa times 24 times 24. From year to month times 12. From week to day times 7. From day to hour times 24. From hour to minute times 60. From minute to second times 60. From pound to piasters times 100. Complete. 87.02 كيلومتر equals base meter. دلوقتي هنعمل convert من كيلومتر لمتر. هنعمل ايه times 1000. احنا متفقين كيلومتر متر times 1000. move للبوينت 3 digit to the right. يبقى الريزلت معانا 87,020. هنعمل ايه؟ احنا حركنا move للبوينت 3 digit. انا لقيت عندي 2 digit هنزود ايه؟ الزيرو. وطالما زودنا زراريات يبقى بقى هون نمبر على طول. البوينت بقت ايه؟ مش موجودة. دلوقتي انا معايا 2.05 متر equal space سنتيمتر. احنا هنعمل convert دلوقتي من متر لسنتيمتر. اتفقنا من متر لسنتي times 100 متر لسنتي times 100. move للبوينت 2 digit to the right. البوينت خلاص راحت بقى معايا هون نمبر 205. 3.002 كيلومتر كيلوجرام. انا عايزاها دلوقتي كيلو من كيلو جرام عايزاها جرام. من كيلو جرام تايمز 1000. موف للبوينت 3 ديجيت تو ذا رايت. خلاص ما بقاش في بوينت بقى الريزلت بتاعنا 3002. 37.3 ديسيمتر equals base سنتيمتر. انا عايزه اخلي مسألتي من ديسل سنتي تايمز 10 من ديسل سنتي تايمز 10 تايمز 10. موف للبوينت 1 ديجيت تو ذا رايت. راحت البوينت خلاص بقى الريزلت بتاعنا 373. 8.657 متر. عايزاها nearest سنتيمتر. طب احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ عايزينها الاول هنعمل convert من متر لسنتي. من متر لسنتي times 100. move للبوينت 2 digit to the right. هنعمل move للبوينت 2 digits بقى الريزلت عندنا كام؟
انا هعمل موف للبوينت 1 2 ونحط البوينت يبقى 865.7. انا عايزاها nearest سنتيمتر. يعني ايه nearest سنتيمتر؟ يعني nearest unit. يعني مش عايزين التنس، هنسألها انت بور اور ريتش. هنجينا ريتش يبقى ال5 دي هتبقى 6 والريزلت هيبقى 866. انا دلوقتي معايا 7.5345 متر. عايزاها nearest ديسيمتر. الاول نعمل الكونفرت وبعدين نعمل النيورست. عايزين كونفرت متر لديسي تايمز 10. موف للبوينت 1 digit to the right. خلاص بقى عندي نحطها موف، يبقى البوينت بدل ما before ال 5 هتبقى after ال 5. يبقى الريزلت بتاعنا 75.345. يلا نعمل بقى النيورست. عايزينها نيورست ديسيمتر، وميس معلمة نيورست كيلوجرام، نيورست ديسيمتر، نيورست سنتيمتر، كل ده نيورست يونت. يلا نعملها نيورست يونت يعني نيورست هول نمبر. مش عايزين البارتس. ال3 ديت مش عايزينها اللي في التنس. خلاص هنسألها ار يو بور اور ريتش؟ قالت لي اي ام بور. يبقى الريزلت بتاعتنا هتبقى 75. That's the end of our lesson today. Goodbye and good luck.